مساء الخير، كيفكن؟ كمان اليوم كالعادة نظفنا البيت ورتبنا وغسلنا الغسيلات، وهلا صار دور انه نصور لكم مقطع فيديو. نشوف فيكم يوم من يومنا اللي بنقضي مع الطبخة اللي رح نطبخها. قولي لهم كيفكن، شو اخباركن؟ كيفكن؟ يا اسأليهم اشتقتوا لي؟ أنا اشتقت لكم. اشتقتلكن. كن أنا. بحبكن أنا. يلا bye bye bye، سلام. واليوم بما انه يعني الدنيا بلشت بالشتوية والدنيا برد وهيك، فأطيب شي طبخة الشوربة. فاليوم رح نطبخ شوربة مع بطاطا سلق. وهي البطاطا طبعا مقطعينها هيك مشان تستوي أسرع. وهلا هون بدنا نرد الشوربة. هون عنا جامة عديس ونص كاسة رز. طبعا نص كاسة رز مفيدة أكثر للولاد، ومشان ما نحط نشا بنحط بدالها رز. هلا بنغسلهم وبنحطهم من فوق المي بس المي تغلي. طبعا ما خليت بصلة أول شي لأنه محمد ما بحبها مخلية ببصل. فهلا أنا شو بعمل، بخلي خبز وبحط عليها، وبعدين بخلي بصلة إلي وبحط إنه بس على صحني بصل. وهلا بما إنه غلت المي بدنا ننزل العديس. بعد ما نزلنا العديس بننزل كمان الرز. عديس رز بعدين عديس. طبعا غسلنا الرز والعديس حطيناهم على جنب لحتى غلت المي. وهلا بننطرهم لحتى يرجعوا يغلوا، وبنضعف تحتهم شوي وبنغطيهم. هلا بما انه غلوا فبدنا نضعف تحتهم ونغطيهم، نتركهم يستووا على راحتهم. كل شوي بدنا نفتحهم ونشيل هي الرغوة اللي عليهم. وهلا لبين ما تستوي الشوربة نحن بنكت البصلة. طبعا البصلة بس إلي. بس شو بقى خليني بس بس بس. هلا هيك بنكون خلصنا كت البصلة، وبقى ننطر لحتى يستوى الشوربة عاد بنخليها. وهلا تجمعوا عنا شوي هدول، كانت راح تفور الطبخة فمنشيلهم، نشيل يلي فينا نشيله، الباقي بنخليه مالي. اللون تحريكي هيك عنا. وهلا بدنا نشوف البطاطا. انا برأيي هيك حاج. وهلا شفناه هون هيك بالمعلقة حاجتنا لستوي منيح ما عاد. هلا بنطفي تحته. وهلا هيك استوى معانا العديس والرز فبدنا نملح. لا بس بس. هون قشرنا البطاطا. وهيك لأنه البصلات إلي هيك حاجتهم بالنسبة إلي بزيادة. وهلا. وهلا اكيد البطاطا المسلوقة مو طيبة بلا زيت زيتون. واكيد ما بننسى رشة الكمون حتى لو ما مطحون، هيك مفروك شوي عادي. أكيد مع البطاطا السلق ما في شي طيب قد الثوم. وهلا هيك بكون أكلنا صار جاهز. طبعا محمد ما بحط حامض، أنا بحط حامض. انتو اكتبوا لنا تحبوها بحامض ولا بلا حامض. وهلا تصبحوا على خير. بخير.